كبرات تخاتلتي مدبر ساتلايت تلفزيون إريسات كونات شررينا كم كونات أمريكان إيران زبل حدا مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكت تالو بخبري نعدم أب معراب تقراي بقدام على حدا نحاس 2026 تلعلى كونات دويل الله انتخونه كم سعبين ودما بأشحاز زغصور سبات ناب سودان تفناقلهم كم زلو تسابت يملكت له أب معراب تقراي شررينا أبز بهالكبابي بخبرت أصوارن دروناتن تدقف وقد هرم العلو بألافات زغصور سبات كاب تقراي ناب قربت هاجر سودان كم زهدمو AFP إن تتا حكمناون كبابياون من جتات سودان بمتقاس قليتو أتي أب منغو حيلتات مكل غال هاجر إثيوبيان حيلتات تقراي تخيلو ملو معالت خم زهاد أتي أقلقلوت زينا زتقاسوم من جتاتن كبابياوين تتا نحبيرهم أبال على ويا مرارحة ودب هزبا ويا نحرنا التقراي حوحات أتو أماني إلى صفان AFP أبزهابو قال أتوق ساعة شدش تنقو أب كبابي شررينا معراب تقراي تجميرو كساب ساعات حموش تدهرقات الخمز قد سألن أتخونتات حج خمز هاد أن قليتيو حدا من جيت ستاون وق خمز هاد أن AFP حبيرو انتخونا قل بزعبا زقات أما قد أتسبات بقون بقوز رخبو حبريتا خمزي القليتيو أنا بوسن سودان كتما حمداي تزعتو قصولات تقالن تخمزلون من جيتات ستا سودان تقيسو زقالت تتسابساب أبوسن أبزركب ما أخلت عنا قدام يرديت أقلقلوت حكمنا دحر مركبهم نابو وشتي 15 كيلومتر رهيقة قص ناب تركب الخشبة وي فيلج شمونت تمحلالي فوم يوم الزبوت هذه أبتي كاكلتش عن إسران كساكلتش عن إسران كلتن أبسمين إثيوبيا بستخايد خوينات بأشحال زغوط صاروا تفانقلتي زعقبة نقطايو أتمنشي وسيخو خمس قالتو الخشبة نأرمي 7 زبخال مسحو حاز تأساس العطق زحازة وجلة كم محدراوي ما أخل كوينو يقلقل أبالات زوجلة أب أوان كونات تقراي ناب سودان زمرحو قينهم لحريقو مس سراوت سودان بمسلاف مستعد قوي قجلة دقف قلت أفرديات تواقي أميهم أب وسن سودان زنبرو زيقاتات قدام ملو معالتي تخصن دمت خبرت أطوارن يسمعو كم زنبرو حبيرهم كابتدو بأستات 4 كيلومتر رحيقة أب تركب واد الهلايوا زنبرو مساخر عيني أغانوغو 3 عبيت زبهالو ملو واد تخصي خمز سمعو قليتهم أب حمداي تزركب حدا مسكر عين دما أب ملء معالتي دمس دروناتن ناب دبوب معرابتا ختما زبررا نفرتن كم زرأي قليتو كوينوغن AFP أبزو صوت أب نزق المساخر عيني بناتا وغن كرقاقس كم زيك على يتكس بقدام حوحات فيدرالاوي منقستي عنوتاوي سقوم تتات بمبراخ أب معراب تقراي سفح وفري أقار سراوتا كايدو خبل كسيسوو سبا سلطانات إثيوبيا النزي زغرب خسي بقول بقوم اللاشي كهبلو أي ترأيون زلو أتي استحبر قجت أبتي بحيلتات أمحارات تحيز زلو أكار خاري بوتا خوينو زلو أكال معراب تقرايو تخيدو سراويت فيدرالين حيلتات تقراين أوارح أبو سنات سمين تقراي توافرهم زصنحو خوينهم كلت يوم وقنات نحل حلوم بمجمار حدش كوينات يكاسسو له إزي أبقربا معالتات استرأي قجت نتي أورح حدار كلتشان إسران كلتن تفرمه وعلى سلام بريتوريا أو واقع عداقا خيئتو عبي سقات فتيرو الله اتنخل تعمد تخيل خوينات العليش اللي اشتميت حسابات كم زقزفه قمقام افريقيا حبرت يحبر إذا قلت تزون أمانغو إثيوبيان سودان زلوا زحتوا للركبة أبز قلل الأواني ترى زلوا أول حكومة إثيوبيان سراوي السودان مسحوا وحات تأسسروا مويتنيات تواقعتي يدقفالو إلى خصيصاتهم من برا زكاريو السودان بوغنا كاب مريت إثيوبيا مسحوبرات إمارات عرب UAE بمتحب بارمت كعتي درون تخيلوا ختب الكسيسة حبرات إمارات عرب نجوجل وهابي قلت في دقف RSF تدقف على نزب الكستي بتلقاقامي نتيجاتها أما نقص تخلل تقراين فيدرالاوي منقص إثيوبيا أم معراب تقراي حدش وتهدراوي متكعتي أكايدو خبل كمز خصصون اتوق قدام حدا حساب أغانوغو بأنفت شررينا خمز جمرة مقلاتو زكاريو أبتزوت مقلاتي حدا حسق تشان إسران شدشتن اتبحو وحزم الرحم من محدار تقراي فيدرالاوي منقستي أم معراب تقراي جهود كوينات أويجو قبل بمقصاص نتم استخلل زلو زت أنحان نوح أوان زخلا قتشتي يعبي ولو قبل قريتو كل مدياوي عطوان كببان قبل الحزب تقراي بمبراخ كم أون بدروناتن بوكيل عطقات حيلتات زكايدو زلو متكعتي بمسفاح اتي انتتاوي سرعات بلصقنا جهود كوينات أويجلو يبل اتمقلتي سبا سلطان تقراي محبرسب عالم إيدوم كأتو بمحبار كابتي بفيدرالاوي منقست تجمر كوينات كسعب زخل حدقاتات أتنقيقهم محبرسب عالم أبزخلل زي بزتأقود كوينات زمت سعبين ترديو أدلاي زبل سقوم تقوسد اللو يبل اتمقلتي كاب فيدرالاوي منقستي إثيوبيان زخصي بزملكتن إلا تقبل ملسي أيتوهبون بشوعات حملة قدامي مينستر أبي أحمد السودان حوحات إيرتران قبل علي إثيوبيا يتحابرا اللوا بمبال نتنسر عدل قن موداق التقبرة اللي فنتي بمذكر أسماتهم زيت تقصو دقفت أكلاتون إيدوم كمزلو وأملكيتو من بارو زفلاتي سبا سلطانات تقراي بوغانهم فيدرالاوي منقستي زرزر وعلات تسمم مع مفتصام سلز فشلن نحدش كوينات كدالو سلز صنحن اتي أبكلتشان إسران كلتن زتختم سمم مع بريتوريا فريسيو خبلو أو جوميوم
ሕወሓት ወሲኹ ከም ዝኸሰሶ ፌደራላዊ ሓይልታት ሰራዊቶም ብምእካብ ንከይድታት ኩናት ብምስንዳእ ካብ ምዕራብ ናብ ሰሜን ምብራቕ ትግራይ ይንቀሳቐሱ ኣለዉ ይብል። ኮይኑ ግን ዛጊድ ነዚ ኣመልኪቱ ብናፃ ኣካል ዝተፃረየ ሓበሬታ ዝወፀ ከምዘየለ ፀብፃባት የመላኽቱ። ኣህጉራውያን ዓለም ለኻውያን ኣካላትን ኣብ ዝቐረበ እዋን ኣብ መንጎ ክልቲኦም ወገናት ዘሎ ምስሓብ ዝፈጥረሎም ስግኣት ክገልጹ ጸኒሖም እዮም። ሕብረት ኤውሮፓን ኣሜሪካን ንክልቲኦም ፌደራላዊ መንግስቲ ኢትዮጵያን ሰበስልጣን ትግራይን ካብ ወተሃደራዊ ምዕባለታት ክቁጠቡን ናብቲ ስምምዕ ፕሪቶርያ ክምለሱን ጻውዒት ኣቕሪቦም እዮም። ብሓደ ነሓሰ 2026 ዘጋጠመ ከቢድ ብኸበድቲ ኣጽዋርን ድሮናትን ዝተሰነየ ውግእ ተተሓሒዙ እቲ ወተሃደራዊ ግጭት ንግዚኡ ደው ኢሉ እኳ እንተሃለወ ኣብቲ ዶባትን ከባቢኡን ዘሎ ወተሃደራዊ ምትእኽኻብ ግን ደው ኣይበለን ዘሎ ክብሉ ምንጭታት ገሊጾም። ክልቲኦም ወገናት ነንሕድሕዶም ብምክሳስ ኣብ ዘይኩናትን ሰላምን ኩነታት ይርከቡ። ገለገለ ገዳይም ኤርትራውያን ፖለቲከኛታት ተጋደልቲ ጀብሃ ነበርን ነዚ ትማሊ ኣብ መንጎ ሓይልታት ትግራይን ፌደራል መንግስትን ዝተኻየደ ውግእ ሓደ መዓልቲ ኣመልኪቶም ሓሳቦም ኣብ ዝሃብሉ እዋን እዚ ኣብ ሸረሪና ዝተኻየደ ውግእ መን ከም ዝተዓወተ ዝገልጽን ዘእምንን ሓበሬታ ዛጊድ ኣይተረኽበን ዘሎ። እዚ ድማ ከምቲ ኩናት ኣሜሪካን ኢራንን ይመሳሰል እዩ። ኣብ ኩናት ማእኸላይ ምብራቕ ኣሜሪካ ድያ ስዒራ ወይስ ኢራን ክሳብ ሎሚ ዝፈልጥ ሰብ ዘሎ ኣይመስለንን። በዚ ከዓ እዚ ኩናት ሸረሪና ምስኡ ዝመሳሰል ኮይኑ ይስማዓና ኣሎ ክብሉ ኣብ ምግላጽ ይርከቡ። ንስኹም ከ እንታይ ትብሉ? ኩናት ከይተዛዘመ ስዒርናን ማሪኽናን ዝበለ ሓይሊ ብልጽግና ዶ ዝተዓወተ ይመስል ወይስ እቲ ብደገፍቱን መላፍንቱን ከም ዝሰዓረን ንፈለማ እዋን ድሮን ከም ዝተጠቕመን ዝፍለጥ ሕወሓት ዝምራሕ ሓይሊ ክልል ትግራይ ትብሉ? መልስኹምን ሓሳብኩምን ጽሓፉልና ኢኹም። ሰላም